السلام عليكم، أنا مروان غوي. اليوم بدنا نركب هيت راب أو عازل حراري بالعربي بيحكوا له، عشان الاكزوست أو مواسير الاكزوست أو بالعربي العادم. طبعا منه منظر حلو ومنه بحمي رجل الرايدر من الحرارة، وهسه بنورجيكم كيف بنركبه. الادوات اللي بدنا نستعملها الهيت راب، طبعا تشتروه من اي محل اكسسوارات دراجات. وشغله مهمه جدا جلوفز، عشان الهيت راب بيجي زي الصوف الصخري، بجرح الايدين وبتصير في عندك حكه اذا لمس جلدك. فشغله مهمه جدا انه الواحد يستخدم جلوفز. وطبعا عشان نثبت الهيت راب على الاكزوست مرابط، انا بحب استعمل مرابط حديد عاديات. ممكن تجيب اي مرابط جاهزين مدورين على قد حجم الماسورة. هاي منظر الدراجة بدون الراب. طبعا الكل بيعرف انه الاكزوست او مواسير الاكزوست مع الاستعمال والحرارة بتغير لونها، فلما نحط الراب عليها بتعطي منظر جمالي يعني، ومنه يعني اخف الحم على رجل الرايدر. اول خطوة بنعملها بننقع الهيت راب من 10 دقائق لربع ساعة، عشان نسهل الشغل فيه، وعشان برضه لما ينشف وهو على المواسير بشد. فخطوة مهمة جدا انه ننقعه بمي من 10 دقائق لربع ساعة قبل ما نبلش الشغل. اول خطوة بدنا نسويها، بدنا نقيم اي اشي فوق المواسير الاكزوست. زي انا عندي كفر حرارة، وطبعا الزنبركات تاعون المواسير اللي بيمسكوا المواسير ببعض. هاي اول خطوة بنعملها بالتركيب. طبعا هسه هيك صار جاهز انه نلفه، ما في عليه اي اشياء زيادة. وراح نبلش بلف الهيت راب على المواسير. طبعا حسب حجم الدراجة ممكن يكون المواسير اطول اقصر، يعني المسافة اللي بتحتاجها او الكمية اللي بتحتاجها حسب نوع الدراجة. ممكن تحتاج رول واحد، ممكن رولين، ممكن 3. طبعا المنطقة اللي بتبلش فيها بتبلش وانت طاعج طرف الراب عشان ما يصير ينسل، عشانه اذا بتبلش وانت مخلي طرفه مفتوح ممكن مع الوقت يصير ينسل. اهم اشي انك تطعجه قبل ما تبلش تلف، لما تبلش تلف عليه بيكون هيك محكم. خلينا نبلش من تحت. طبعا بنشد عليه عشان يصير محكم. هو بياخد شوية وقت عشان الواحد بده يضل يلف خطوة خطوة.
طبعا خلصنا الشغل وهي النتيجة النهائية. المنظر كتير احلى من اول، وغطى المواسير كليا. الشغل اخذ تقريبا ساعة، فالواحد بده يطول باله شوي اذا حابين تعملوها. وبالنسبة للمية اللي كنا حاطينه فيها هسه هو يعني مبلول، فلما تشغل الدراجة راح يطلع منه بخار المي عبين ما ينشف، فما تخافوا بيكون اشي طبيعي. عبين ما ينشف 100% بتروح الدخنة والبخار وبضل على هيئته. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو ويعطيكم العافية.